أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم
قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات وكذلك نفصل الآيات وكذلك نفصل الآيات
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا اذكر الله. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به
يقص الحق يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة
إلا في كتاب مبين. وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب وهو الذي ثم إليه مرجعكم بما كنتم تعملون.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون وهو الذي يتوفاكم وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم
إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ويرسل عليكم حفظة حتى ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم ألا له الحكم ألا له وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات
البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية قل من قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون صدق الله العظيم. صدقت ربنا. النفس تجزع أن تكون فقيرة والفقر خير من غنى يطغيها وغنى النفوس هو الكفاف فإن أبت فجميع ما في الأرض لا يكفيها. هي القناعة فاحفظها تكن ملكا هي القناعة فالزمها تكن ملكا لو لم تكن لك إلا راحة البدن وانظر لمن ملك الدنيا بأجمعها هل راح منها بغير القطن والكفن. اخوتنا اخوة الايمان والاسلام تلاوة سعدنا بها واستمتعنا بها. الله اسأل ان تكون نورا يتقاطر على هذه الروح الطيبة التي فاضت الى ربها. تلاها علينا قارئ العالم الاول المقيم بالقاهرة فضيلة القارئ الشيخ محمود الشحات محمد انور. مكبرات الصوت الهندسة الكهربائية مخازن الفراشة الكبرى ومتعد الحفلات والمناسبات حاج احمد صلاح المقيم بمركز مدينة كوم حمادة بمحافظة البحيرة. وطن اخوة الايمان والاسلام ان هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.